إخواني أخواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنشكركم على لي ميساج وعلى الأسئلة اللي تنتوصل بهم. دونك إخواني أخواتي كنت نكمل هذيك لا سيري ديال لي بروغرام اللي هضرنا اتفقنا عليهم في لا فيديو اللي سابق حول كاع لي بروغرام اللي كاينين ديال ليميغراسيون لكندا. مي اليوم شفت أنه يعني ابخي اون سيمين راه قريب الوقت ديال هذا البروغرام هذا. الناس اللي مهتمه بكيبيك وغيكون اول فيديو ديالي حول مقاطعه كيبيك، هي مقاطعه فرانكوفون، لونيك بروفانس فرانكوفون يعني بيرمون فرانكوفون في كندا، هو اليوم ان شاء الله. دونك هذا البروغرام هذا اللي تري انتريسون بالنسبه للناس اللي مهتمه بهذه المقاطعه هذه، اللي كاع لي بروغرام ديالها اللي كنعرفوا انهم طوال، اللي تياخذوا 5 سنين 6 سنين 7 سنين. دونك هذا البروغرام هذا اللي تري رابيد، ولا هاد الطريقه الى الهجره لكندا ومقاطعه كيبيك تري رابيد. دونك الناس اللي كانوا متبعين هاد المقاطعه هذه عارفين بانه كيبيك كدير دو طون اوتر يعني دي كومباني دو ريكروتمون للناس من على برا، في لو مونك ديال اليد العامله ولا لي ترافايور كاليفي في هاد لا بروفانس هادي. دونك هنايا راه كنشوفوا انه كانت غادي دار في واحد اونتر لو 28 لو 29 مارس 2020 اون جورني في كازا في المغرب، راه ليفينمون اللي سسبوندو. كانت غدار في ليزيل موريس في ماي، كانت غدار في مدغشقر، باريس، انسي دو سويت. دونك هنايا كاع لي زيفينمون سسبوندو. علاش؟ حنا عارفين انه كاينه كورونا هي اللي خلات لو موند كامل اون انستونس، يعني كاع لي زاكتيفيتي سسبوندي. الحمد لله هاد لاكتيفيتي هادي ها هي رجعات، وهاد النوبه هادي ترجع دين فاصون يعني اون لين، يعني ماشي كونتاكت ديريكت. الناس غادي تقيد في واحد لو سيت انا نوريه لكم دابا، وغادي يدوزو لي زونتروتيان فيا سكايب ان شاء الله. دونك اخواني اخواتي كنجيو لهاد لو سيت هذا كيبيك اون تيت. هاد لو سيت هذا ديال مقاطعة كيبيك تيعطينا بليزيور انفورماسيون. غنمشيو باغ اكزومبل لهنا لترافايي. هاد لاباج هادي كتعطينا بليزيور انفورماسيون حول لاكومبانيمون دي نوفوز اريفون، لورغانيزم ديد دومبلوا، لاكتيفيتي داكومبانيمون بروفيسيونيل غراتويت، السي في اون فورما كيبيكوا، يعني واحد كيفاش يبريباري السي في ديالو دين فورم كيبيكواز، ليكيفالونس دو ديبلوم و لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل. حنا غادي نمشيو لهاد الفولي هذا، هو الميسيون دو ريكروتمون اللي هضرنا عليها، اللي غادي تكون ان شاء الله اونتر سبتمبر اي اكتوبر. دونك ما بقى والو، الواحد يلاه يستعد يبريباري السي في ديالو ويبريباري راسو لونتروتيان. دونك باش تنكليكيو على الميسيون دو ريكروتمون كيعطينا ليستوريك ديال يعني لي كومبان دو ريكروتمون اللي كانوا دازو، شي حاجه كانت دازت في كيبيك نيت وشي حاجه في على برا. دونك يعني تدوز على في à l'extérieur du Canada par exemple. هنا غنلقاو اخر وحده دازت في لي بيي مغربان هي في تونس، دونك في ديسمبر 2019 راه داز 1195 اونتروتيان، دونك سي ان شيفر انورم. داز 229 entrevues و لي بوست بروبوزي 224 بوست. هنا اخواني اخواتي باش مزيان هاد لي بوست يعطيونا يعني ليستوريك ديال لي كومبان دو ريكروتمون اللي قلنا. باغ اكزومبل هو هنايا كان في باغي عطينا لي زانفورماسيون عليها. دونك حنا اخواني اخواتي غادي نمشيو للفوق باش نمشيو لهاد لو سوليان اللي ديال هاد لاباج هادي، هو كيبيك ريكروت على اترافير لانترناسيونال. دونك هنا هي في الاول غتلقاو هاد لا بتيت فيديو دو بريزونطاسيون ديال هاد لا كومبان دو ريكروتمون، فيديو مهمه الواحد يسمع ليها باش يفهم دو كوا يصاجي. وعاد ابخي تنجيو لهنايا لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطونط هي ابارتير دو 15 اوت، يعني راه ديجا حنا فيها باديه لي زوف دومبلوا سون ديسپونيبل دابا نشوفوهم. و ابارتير دو 15 و 14 الواحد يقدر يكريي ان كونط في هاد كيبيك اون تيت اللي بيه يقدر يبوستولي لوفر دومبلوا. الواحد اللي ما عرفش كيفاش يكريي ان كونط، راه هي هاد لو ليان ديال ان توتوريال بور بريزونطي كيفاش الواحد يكريي كونط، الواحد يشوفو الا ما عرفش باش ما يغلطش. و عاد ابخي
لانفورماسيون اللي خاصها تكون في راسكم انه راه مكتوبه ديجا هنايا لو بروفيل خصو يكون اون فرونسي. دونك à partir de la semaine 28 يعني الناس غيبداو تيجيوهم لي كونفوكاسيون على ود لي زونتروتيان، و لي زونتروتيان غيكونوا ما بين 5 و 9. دونك هنا هادشي راه ما بقى ليه والو بريسك ان موا ولا قل كاع باش يبدا هادشي. دونك الواحد خصو يبريباري راسو، يبريباري السي في ديالو. دونك بالنسبه للسي في تا هو راه كاين واحد الفيديو كيفاش واحد يبريباري السي في ديالو سو فورما. بالنسبه للسي في اخواني اخواتي الواحد ما يكذبش فيه، يكون السي في كلير بهاد لا فورم هادي. الواحد السي في ديالو ما يعمروش بزاف، حيت الناس بيان افون كان لي سي في تيتريوهم يعني سيغ لي ليو، تيشوف السي في ديالك انت قدامه تيقراه وتيختار الناس اللي بغا يعيط ليهم، تيكون عنده شويه الوقت. هنايا اخواني اخواتي راه اليوغا يعني كلشي غادي يبوستولي، غتكون لا كونكورونس، يعني الواحد السي في ديالو يحاول يعطيه فالور ويخرج منه لي زانفورماسيون كي كوريسبون لهذوك لي زوفر دومبلوا. يعني الواحد يسيبلي لي زوفر دومبلوا اللي باش بوستولي والسي في ديالو ادابتيهم لهذوك لي زوفر باش اتيري لاتونسيون ديال هذاك لو ريكروتور، حيت هو ما عندوش الوقت باش يبقى يقرا في الديتاي ديال السي في ديالك. دونك لا بري سيليكسيون راه تدوز بالزربه، يعني الواحد يقدر يكون عنده لي كومبيتونس عاليين وعاليين بزاف. وحنا الحمد لله لي بيي مغربان متميزين بهذه القضيه هذه، عندنا لي كومبيتونس تنخدموا مزيان، عقلنا عامر. ولكن مالوغوزمون الانديكاب اللي كيكون عندنا هي لا بريزونطاسيون ديال هذوك لي كومبيتونس، وهذا انديكاب كبير، وهو يعني لو بون ولا القنطره اللي كتخليك تمشي بعيد في كو سوا يعني في كندا ولا في اوروبا ولا حتى في لي بيي مغربان. هاد لونديكاب هذا نحاولوا نتغلبوا عليه. كيفاش اخواني اخواتي السي في ما خاص الواحد يكذب فيه، يبريزونطيه مزيان ويمي اون غولياف هذوك لي كومبيتونس اسونسييل ديالو. هنا اخواني اخواتي كتجي لا بارتي ديال كومون بريباري هذاك لونتروتيان دومبوش. دونك الواحد يقرا لوفر دومبلوا مزيان، عادي بوستولي ليه ما يبقاش يطاطوني. دونك الواحد يسيبلي لي زوفر دومبلوا اللي تيهموه، وواحد يبريباري يعني لونتروتيان اون فرونسي. بالنسبه للفرونسي اخواني اخواتي راه غتكون اون فرونسي كيبيكواز سيغتينمون، سوف الا تلاقيتو مع شي ريكروتور دوريجين فرونسي vous aurez de la chance. سينو الا كان كيبيكوا راه الفرونسي ديال لي كيبيكوا راه لي ان بو ديفيسيل، ماشي بحال الفرونسي اللي كنعرفو عندهم واحد لاكسون شويه هذا. دونك سكيفي انا زعما جانفيت الناس واحد ما يستعملش 3 جي دون بار، الى عيطوا ليه لونتروتيان يستعمل ا دي اس ال يعني كابل باش يتكونيكطا باش ما تقطعش ليه وتكون مشات ليه فرصه بوغ اون غيزون اوسي ستوبيد كو هاد القضيه هادي، سمحوا لي لو تيرم. مي ما بغيتش انا حتى واحد يضيع عاد ابخي يستعمل ان كاسك باش يسمع مزيان لي كيستيون ويبريباري. راه كاينين دي توتوريال في يوتيوب يعني بور لا بريباراسيون دي زونتروتيان فيا سكايب، حيت الواحد الا ما كانش مولف يعني لونتروتيان بار سكايب ولا يقدر يتبانيكا شي شويه ما يسمعش السؤال مزيان. الواحد يبريباريه مزيان. بيان سور الواحد خاصو يعني يتانفورما على لا فيل كيبيك، ابخي فاش يعيطوا ليه يقولوا ليه راك يعني فوز كونفوكي بور لونتروتيان او موان في هذيك لا سيمين اللي بقات يبريباري يقرا شويه على كيبيك، شنو هما لي فيل اللي فيها، شنو هي لا لونغ باش كتهضر، ليكونومي ديالها كي دايره، ياخذ دي زيدي باش يبين لهذاك لو ريكروتور كون كوا راه جو سوي انتريسي بلا بروفانس، ماشي انا بغيتي نهاجر وصافي. يعني عيطات ليا اوروبا نمشي، عيطات ليا لامريك نمشي، عيطات ليا لكندا نمشي. لا انا انتريسي بلو كيبيك، حيت هما هاد لو بوين هذا عندهم مهم، حيت هما الانتيري فينال ديال هذاك القضيه هي ان الواحد يجي ويجلس. يعني محتاجين هما السكان باش يطوروا ليكونومي ديالهم. دونك سكيفي الواحد خاصهم يكونوا هما اسيوري انك بغيتي تجلس وبغيتي تجلس سيكو راك تي انفورمي، يعني صافا دو سوا. وابخي الواحد كي قلنا راه سبقنا في الاول، دونك لونتروتيان يبريباري هما كاتبين هنايا ما يكونش دي زيليمون بيرتورباتور ولا دي بروي اللي كي بوغي نوير فوتر اونتروتيان، يعني اللي عنده وليدات يحاول يكارتيهم عليه باش يتكونسونطرا، يسد عليه فشي بيت ولا شي حاجه، ما يكونش صداع باش يسمع لي كيستيون ويكون خير ان شاء الله. دونك اخواني اخواتي هنا غادي نرجعوا باش نشوفوا لي زوفر دومبلوا
ولا نشوفوا كومون كريي ان كونت وبيه ندخلوا لي زوفر دومبلوا. Donc pour créer un compte في هذا السيت هذا pour pouvoir postuler لهذوك لي زوفر دومبلوا كنكليكيو على هذا مون كونت. فاش نكليكيو عليها كيخرج لك لاباج باش تدخل لو نون برينون ديالك او ليميل ديالك باش تيصيفطوا لك ان لين دو كونفيرماسيون اللي بيه تاكتيفي لو كونت ديالك. فاش تاكتيفي تيخرج لك هاد لاباج بحال هكا. دونك الا تكليكي على اوفر دومبلوا غادي تخرج لك هذيك لا ليست اللي هضرنا عليها هما هادو. دونك باغ اكزومبل انا غادي نمشي لهاد اناليست جونيور جو لي اون ديتاي لوفر دومبلوا اشنو فيه وجي كليك سور بوستولي. دونك هنايا تيقول لي البروفيل ديالك راه باقي ما كاملش يعني باقي ما تقدرش تبوستولي. عندي 15% هي اللي عامره. دونك جو كليك سور كومبليتي تنكمل لي دوني ديالي كاملين. يطلب لي فوتو لو نون برينون بي دو ريزيدونس لا فيل انسي دو سويت كاع لي دوني نعمرهم بشويه عليا. دونك تاكد منهم تيولي عندي 100% وراه غادي يقدر يعطيني لو بوطون بور بوستولي لوفر دومبلوا. اخواني اخواتي اخر حاجه بغيت نهضر معكم عليها هي هاد لاباج فيسبوك ديال شوازير لو كيبيك. هاد لاباج فيسبوك راه ديال يعني ديال الغوفرنمون د كندا ديال كيبيك بليطو. دونك راه سي اون باج فيابل لي زانفورماسيون اللي تيكونوا فيها سون يعني فري. دونك صحاح هاد لاباج هادي راه تيهضروا فيها على دوك لي كومبان دو ريكروتمون. دونك الواحد يتانسكري يدير لانسكريبسيون فيها وفاش يحل فيسبوك مرة يطلع عليها باش يشوف لي نوفوتي اللي كاينين ويقدر يستافد باش ما يتفاوتش مع يعني لي ديلي ولا لي نوفوتي ديال لي كومبان دو ريكروتمون اللي تيخولوا لواحد ليميغراسيون لكيباك دون فاسون رابيد. راه هنا تيعطيو كيلكو فوتو ديال يعني لي كومباني اللي دازو دي فيديو دو بريزونطاسيون ديال هذوك لي كومباني والواحد يقدر كاع يطرح السؤال ديالو كي تيديروا هاد الناس هادو كاملين ويقدر يتحصل على الجواب ديالو. اخواني اخواتي هنا الفيديو كيكون سالا. نتمنوا تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم بالبارطاج مع الناس اللي كتعرفوا. الواحد ما يخبيش لانفورماسيون عنده يبارطاجيها مع صحابو اللي مهتمين بالهجره باش كلشي يستافد. ونتمنوا الخير لاي واحد ان شاء الله. اخواني اخواتي تهلاو لي في ريوسكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.